مستحيل ان انا اصحى الساعة 8 الصبح. بس ده نيمو المنمنم، ده وراه يعني تطعيم، ما ينفعش. ف انا لو البيت فيه زلزالة هصحى في ميعادي واصحى براحتي، لكن استحالة ان انا اصحى. بس هنعمل ايه؟ ده اول فلوج لنيمو هو بالطعام. تعالوا نشوفه بقى شكلنا عامل ازاي الصبح. انا هحاول ان انا اخطفه وهو نايم، صعبان عليا خالص. يا عيني يا. بس ده عشان تبقى حلو هني لازم تطعم عشان تبقى حلو. صعبان عليا اوي. هو لسه مش مستوعب، هو في ايه يا جدعان؟ انت خدتني موديني فين؟ هو انا فين؟ ايه ولا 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 تعالى. عمل بنات البنات انا مش عايزه احط اللي قدامي يقول انا بقول لك عشان ربنا يا حبيبي تبدي مرحله فاطمه صلاح تعالي انا بتحطي لي الشمس الست ده امبارح عايز يشيل اللوم عليه وانا لازم اشيله النهارده. يا معلم انت خدت نقط يا معلم، انت بعدت عن الحقن يا باشا، انت كده خدت نقط. يلا يا باشا، خلاص كده حلوين احنا كده مع بعض. ماشي احنا كده ايه حلوين مع بعض. مرضتش ان انا ايه اديك حقن، دي قالت لي هديله حقن، قلت لها لا ده نيمو ده النمانين، النمنم النمنوم ما ينفعش ياخد حقن، ده اديله ايه نقط بس. ماشي عشان تطلع تكمل نومك من غير عياط. ها ان انت فاهم بيها. ها بس كده يا معلم، ارجع تاني مكانك. سكي ايه ده؟ انت بتستخبي مني؟ احنا كده ما عملناش حاجه صح؟ انام بقى ماشي. الحمد لله. فين البطانيه اللي هيصحيني؟ ها هعوره. انتوا فاهمين؟ انتوا سامعين انتوا الاتنين؟ اول مره يا جدعان، مش عارف انا كل مره اصحى بدري، بس كل يهون عشان ننام نوم. حلوه دي، كل يهون عشان ننام نوم. السلام عليكم.